البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بهذه الوصفة تاع قلب اللوز تاع الشيف علي. درتها لكم المرة اللي فاتت ونجحتوا فيها وسيتوها. هاد الخطرة جيت نعاودها لكم بالتدقيق الممل. كاين بزاف الناس ما فهموهاش، هاني عاودتها لكم. وصفه من اروع ما يكون، ما كاش اللي ما ينجحش فيها هاد الوصفة. ما عليك ولا عجبتك الوصفة، ما عليك غير تروحي تتبعي الفيديو. قبل ما تروحي تشوفي الفيديو اختي، ما تنسيش ديري j'aime، abonnez la chaîne، ديروا لي commentaire، قولوا لي ولا عجبكم ولا ما عجبكمش، ولا سيتوا الوصفة اللي فاتت ولا ما سيتوهاش. وتاني بارطاجيو الوصفة باش تعم الفائدة، واجركم على الله. مشاهده طيبة للفيديو. واش عندنا في هذه الوصفة يا البنات؟ عندنا كيلو سميد هكذا خشين، تشيشه كما يقولوا، تشيشه هكذا نديرها كامل كيلو. هاني راح نعاود لكم وصفه قلب اللوز تاع الشيف علي. كاين بزاف الناس قاعدين يقولوا لي هو دار 750 وانتي درتي 500. قلت لكم هو دار زوج طرق، دار تاع 700 على جهة ودار تاع 500 نهار و250 نهار واحد اخر. كي شغل قسم السكر على زوج. انا سيتهم في زوج طرق، بصح هذه جاتني خير. هاني رايحة ندير هذه، ما حبيتش ندير وصفه واحدة اخرى. عندي وصفه واحدة اخرى هايلة تاني، ما حبيتش نديرها tellement السميد ما راهوش كاين، راهو ناقص شوية. قلت ندير وصفه كشغل نضمن الوصفة باللي هذه راح تخرج لي، ما نديرش واحدة اخرى، on sait jamais. هذه هي كيما قلت لك، عندنا كيلو سميد خشين ولا تشيشه، هذه يقولوا لها تشيشه هكذا. عندنا 700 غرام تاع السكر حرش ماشي رطب. ندير 500 نهار الاول و250 نهار الثاني. هو دار زوج وصفات، دار خطره دارهم في زوج 750 على جهة، ودار هادي تاع 500 نهار و250 نهار واحد اخر. باش ما تقولوليش طرافيكيتيها وهو مدها الاخر وانتيا جيتي طرافيكيتي الوصفة. هذه هي الوصفة. نزيد 500 غرام سكر هكذا، نخلط كلش. هذه هي، parce que قاعدين غير يقولوا لي لا لا ماشي هذه الوصفة، وعلاش هو دار 750 وانتي درتي 500 وهذه وهذه وهذه. هاني درت وصفه فيديو باش نفهمكم. على بالي راه كاين هاد الوصفة في القناة، بصح معليش في الاعادة افاده. نحي هادو. شتي السميد الخشين دائما تجي فيه واحد النقاطي كحوله، ما تقدريش même pas تصيريه هكذا. خلطوا مليح. هاد الجفون ماشي كاع مليح يا البنات، بالكو تصايبوهم وتشروهم، ماشي كاع مليح هاد الجفون، تلصق العجينات، ماشي مليحة كامل. تقولوا بالك تشوفوها في الفيديو تقولوا الجفنه هذه مليحة، تروحوا تشروها، ماشي كاع ملاح. كانت عندي جفنه تكسرت لي هايلة ديك الجفنه، هذه شوية شوية ماشي مليحة، غير ما تشروش منهم. انا نحب تاع الطين، ما نحبش هذوك تاع الشناوه، هادو هايلين تاع الطين، بصح هادي ماشي كيما اللي ما نشريوهم. كيما قلت لك خلطي السكر مليح مع السميد هكذا، خلطي شوية باش ما يندمج هذاك السكر مع السميد هكذا. جبدي من تحت، جبدي كاع من تحت هكذا. هذا هو يحبط هذاك السكر من تحت، يبقى مليح هكا. من بعد واش نديرو؟ نحكمو 200 غرام تاع الماء، ما يعادل كاس ناقص شوية. هاد الماء اقعدي ترشي فيه بالعقل واحد 3 حتى 10 دقائق، حسبي الساعة مليح. كي تلحقي 10 دقائق وانتي ديري هكا، وحده شوية بركة، زوج، ثلاثة، وبداي تدوري هكذا، دوري احسبي 10 دقائق. راهي 29، نحسب 10 دقائق. نخلط ونزيد في الماء، نخلط ونزيد في الماء حتى يجوزوا 10 دقائق هكذا. السميد ماهوش كاين مليح، راهو عيان شوية. 5 étoiles راهو مليح بصح خشين بزاف، لازم تخلطي مولا 5 étoiles رطل. كي ديري كيلو تخلطي رطل 5 étoiles مع رطل مولا هذاك الاحمر باش يجيك قلب اللوز ما يجيش خشين بزاف. 5 étoiles تاع هاد العام راهو بزاف خشين، كيما قلت لك خلطي له مولا مع 5 étoiles، هادو اللي راهم ملاح. انا شريت هذا تاع الميزان ماشي 5 étoiles، المهم تاع الميزان هو اللي مليح. même سوسيمي راه مليح demi-grosse، نصف خشن، سوسيمي تاني راه مليح. هكذا قعدي تخلطي هكذا، خلطي غير بصبعتك هكذا كيما قلت لك 10 دقائق وانتي تزيدي في الماء وتخلطي، تزيدي في الماء وتخلطي، روحي كاع même les côtés من تجبديهم، ماشي تقعدي غير في الوسط هكذا. واللي سيات هاد القلب اللوز من الوصفة اللي فاتت اللي وريتها لكم دير لي في ال commentaire باش تشجع الناس باش يسيوها، تقول لي بلي راهي سياتها وعجبتها الوصفة وراهي معتمدتها. انا هذه الوصفة راني اعتمدتها، مازال ما صبتش خير منها، كي نصيب خير منها نبدلها بالك. يعني وصفه هايلة même في البنه تقولي تاع برا ماشي تاع هذوك اللي يديروهم في الدار، يعني وصفه مضمونه وهايله. هكذا غير بشوية زيدي، ما تزيديش على جهة، صغري الجغمه كما يقولوا. هكذا قعدي غير تخلطي حتى شغل يتعسلك في يدك. كاين اللي يقولوا لي نزيدو قرصة ملح، اللي حبت تزيد قرصة ملح تزيد. انا درت الوصفة كيما دارها الشيف، ما زادش الملح ما زدتش انا الملح. كيما قلت لك les côtés تجبديهم هكذا باش يتخلط كلش هكذا. لازم كيما قلت لك لازم نخدموا هذا قلب اللوز ونخلوه يبات 24 ساعة سوا سوا، لا زيادة لا نقصان، 24 ساعة يبات. ونزيدو تاني الشربات لازم تبات باش تزيد تتقال شوية وتجي مليحة، لازم في زوج تخدموهم في نهار، والغد من داك تكملوه وطيبوه صافي. دوك انا نديرو ونخليه يبات، غدوه ان شاء الله نكملوا الوصفة. كما قلت لكم اللي سياتو ونجح لها تقول لنا في les commentaires باللي راهي دارتو ونجح لها واعتمداتو، واللي عندها وصفه واحدة اخرى خير من هذه توريها لنا واجرها على الله. هذا ما كان. قولوا لنا تاني واش من السميد اللي راكم تخدموا به قلب اللوز. هاد الوصفة جاب لي ربي اي سميد يخرج بها، tellement وصفه هايلة. شتيها وبداك شغل يتقال، كي تخلطي هكا تحسيه بدا يتقال، même يدك تجيك واعرة باش تخلطي. هكذا خلطو مليح. نزيد شوية ما كما قلت لك، زيدي غير بالجغمات الصغار حتى تكملي كاع الكمية. تحسيه يتعسل في يدك. انا ما قطعت والو، انا خليت كاع الفيديو. هايدا بدا يتقال شوية. حتى كتافك يطيحوا كما يقول الشاف علي، لو كان ما يطيحش كتفك ما تقوليش كاع درت قلب اللوز. ما نعرف لا يجيب ال pétrin لا لا لا، نسياتو بال pétrin تقول لنا. نكمل هذا، قعدت شوية ها وخلاص، خلاص الماء. بصح لازم نكمل هذوك 10 دقائق، خلط حتى نخلصوا 10 دقائق. كما قلت لك نخلوه 24 ساعة ونروحو نوجدوا الشربات ثاني. ديريه في الدار خير، قلب اللوز تاع الدار مهما يكون ماشي مليح، بصح ماشي كيما تاع الزنقة راهم يديروا له l'acide وكامل ماشي صحي، ولا ما دارولوش l'acide يبيتوه في الساشيات هذوك الكحوله، شغل واحد ما ياكلوش خير من اللي ياكلوه. بصح كي ديريه في الدار على بالك واش درتي. هكذا هاو بدا يتقال ويتعسل. هكذا كما قلت لك تحسبي 10 دقائق، normalement جازو 10 دقائق. شوفي كي ديريه، شوفي ديروه هكا يتفتت، ها هكذا كما قلت لك راهم جازو 10 دقائق. دوكا واش ندير، نروح نديرو في saladier ونغطيه مليح باش ما يدخلوش الريح، parce que لو كان يدخلو الريح يبس، لازم تخليش كاع الريح يدخل، غلقيه مليح. هاي ليك يا البنات بعد ما لميتو كاع درتو في هاد ال saladier، دوكا نغطيه مليح كما قلت لكم هكذا، نغطيه باش ما يدخلوش الريح. 24 ساعة صافي. كي تجي تغطيه احسبي الساعة، شوفي الساعة شحال، ومن بعد لازم يقعد 24 ساعة. هذيك اللي يقول لك ما يقعدش، لازم يقعد يريح. هذه هي، نلصقو مليح ونزيد له طرشونه من الفوق. كما قلت لك ما لازمش كاع الريح يقيسو، هكذا هكذا. نزيد له طرشنا من الفوق ونخليه 24 ساعة. ودوكا نروحو نوجدو الشربات. دوكا واش نروحو نديرو الشربات تاعنا؟ واش فيها؟ عندنا ريتلة ما و500 غرام تاع السكر، وهكذا طرونشه تاع القارص. نديرو القارص لداخل ونزيدو نرمو 500 غرام تاع السكر، نخلطوها مليح هكذا، نخلو حتى هذاك، نخلوها تريح شوية واحد 5 دقائق ولا قسم يذوب هذاك السكر هكذا. قاعدي تخلطي قسم يذوب السكر. واش نديرو؟ نروحو نديروها تغلي، غير تغلي الغليه الاولى، غير تغلي الغليه الاولى نطفو عليها ونخلوها تبات مع السميد هذاك تاع 24 ساعة. même الشربات لازم تبات. هذه هي، نخليها يذوب كاع هذاك السكر هكذا، ومن بعد نديرها تغلي ونوريكم كيفاش طفو وقتاش. يا البنات كيما قلت لكم غليه طفيت لها، دوكا نخليها تبرد شوية ونغطيها هكذا ونخليها حتى الغدوه. وماذا بك ما ديريلهاش المزهر دركا حتى الغدوه باش تقعد فيه القلب اللوز، يقعد فيه شوية ريحه المزهر. alors نخلوها تبرد مع هذاك السميد ونخلوها تبات ونعاودو نولو غدوه ان شاء الله. هاوليك القلب اللوز تاعي البنات بعد ما بات كما قلت لكم 24 ساعة. هاوليك دوكا واش ندير؟ نحيه، شوفوا كيفاش راهو نشف. هكذا دوكا نحلو كامل parce que يكون شوية مبولي هكذا، نحلو مليح هكذا. ومن بعد واش ندير؟ نزيد 250 غرام تاع السكر. البارح درت 500 واليوم ندير 250، صافي المجموع كاع 750. صافي المجموع كاع 750 بين البارح واليوم 750. البارح 500، باش ما تقولوليش ما فهمناش وماشي هكا دار الوصفة. هذه هي الوصفة تاع الشاف علي، كما قلت لكم دار زوج وصفات. الوصفة الاولى دارها 750 على خطره، والثانية قسمها كيما هذه. انا سيتهم في زوج، عجبتني هذه يعني ندير فيها. كي درنا السكر دوكا نخلطو مليح هكذا حتى يدخل السكر مليح في السميد. خلطيه هكذا هكذا غير بصبعتك هكذا، غير هكذا بهادو هكذا، وروحي كاع في الجوايه، ماشي تقعدي تضربي غير في الوسط باش السكر ما يقعدش محبب، على هذا يجيك يابس. ها هكذا شوية. هكذا بعد ما شفت حسيت بلي هذاك السكر دخل في السميد، شوفي من تحت ولا يلصق لك السكر هكذا هكذا. دوكا واش نديرو؟ نزيدو 50 غرام تاع السمن ذوبناه وبارد. هذه هي. دوكا نزيدو كما قلت لك 50 غرام تاع السمن كامل هكذا، مسحي كاع هذيك باش تجي هكذا. دوكا نخلطو شوية باش تدخل هذاك السميد مع السميد. هكذا كما قلت لكم هاد الوصفة ما كاش اللي ما ينجحش فيها، وصفه مضمونه. المهم تبعي المراحل برك. هكذا. ونروحو نوزنو 180 غرام تاع الماء كما قلت لك، 180 غرام تاع الماء. وديري وتحسبي كيما درتي المرة اللي فاتت، حسبتي 10 دقائق، دوك ديري الماء وحسبي 15 دقيقة. ديري وحسبي، ديري وحسبي حتى تلحقي 15 دقيقة. هذه هي، كي تلحقي 15 دقيقة حبسي. يقدر كيما قلت لك الماء وزني 180، يقدر يدخل لك من 100 حتى ل 180، يقدر يدخل لك 100، 100، من 100 للفوق، المهم ماشي تحت 100، 110، 120، 130، 150 حتى ل 180، كل السميد وكيفاه. المهم كي دوك نوري لك كيفاش المرحلة اللي تحبسي فيه الماء. كي تبوله لك تحسيها بوله ما تشققش، تما حبسي الماء. نبداو نديرو الماء، هاوليك 180، نبداو نحسبو وحده، زوج، ثلاثة. ديري غير بالعقل، ما تكثريش الماء بزاف. نحسب الساعة هكذا، ونبدا ندير كما قلت لك، نحسب 15 دقيقة ونزيد حتى نشوف الماء وين لحقني. قعدي ديري غير هكذا هكذا. ها هي البنات دركا بعد ما جازت عليه 15 دقيقة، شوفوا كيفاش ولا، حتى يدك تتقال ما تقدريش تكملي، بصح كملي 15 دقيقة وزيدي هكذا. شوفي ها كيما قلت لك حتى ديري la boule هذيك. شوفي كيفاش هو يبان يدي معسله، شوف هو يبان معسل كيما قلت لكم. كي ديري هكذا la boule هكذا، شوف شوف ها ما فيهاش كاع الشقات، كشغل ولات lisse. شوف في هاد الاثناء تحبسي. دوك نقول لكم شحال تخلي. انا ما راح نوزن هكذا هكذا. نحكم السنيوه تاعنا ندهنوها بالزيت، هاني دهنتها بالزيت مليح هكذا. شوفوا bien هادو داك السميد طاح لي شوية هنا السميد هكذا، ندهنها مليح بالزيت ونحط السميد تاعي هكذا. ندير شوية ماء قدامي باش كي نروح نرفد ما يلصقنيش في يدي. ونجيب العجينة هذيك هكذا، ندير هكذا، نجيب كاع الخليط تاعي. المرة اللي فاتت درتها في سنيوه مدورة، وهاد الخطرة راني درت في 30 على 40 كيما قلت لك، السنيوه 30 على 40 هكذا. ونبدا نحل فيها هكذا، ندير يديا شوية في الماء كيما قلت لك، ونديروها هكا هكذا، نمشوها كامل على السنيوه. لازم تكون كامل مستوى واحد. هذه هي. والكوشه تاعنا راهي تسخن على 200 درجه، 180 كل وحده والفور تاعها، 180 الى 200. نديروها نص ساعة كما قلت لك، نديروها نص ساعة ونعاودو نقول لكم واش ديروا. Normalement هاد القلب اللوز الناس كاع تعلموا يديروه هكذا. ومن بعد نديرو بلا الزيت من الفوق باش نقدروا نمشوه. لازم تسويه كاع يجي كيف كيف، ماشي تجيك وحده خشينه وحده رقيقه هكذا. دوك واش ندير، ندهنو كاع من الفوق بالزيت كيما راكي تشوفي هكذا، باش كي ديري ب la coupette تجي كاع lisse من الفوق، يعاونك الزيت باش ما يقعدش la coupette تحرق كيما يقولوا. La coupette لازم تكون مليحة الاخرى تاعها، ما تكونش معوجة هكذا في الطرف كامل. هكذا نمشوه كاع بلا coupe-pâte كيما قلت لك هكذا. كيما قلت لك la coupe-pâte لازم تكون مليحة منا، ماشي هكذا. ونمشوه نمشوه كامل شغل. لازم la coupe-pâte هنايا، اللي ما عندهاش coupe-pâte تشري وحده مليحة تنفع la coupe-pâte هكذا حتى تشوفيه تليسه كامل. même ولا ما قدرتيش ديريه سقمي هكذا شوية، معليش دخلي يدك هكذا هكذا وكملي lisser. ما تزيرش يدك بزاف على la coupe-pâte، شوية برك باش تنحاو هذوك les empreintes تاع يديك برك هكذا. هيا اختي بعد ما سويتها كامل هذيك الاخرى، جبت المتره وراني كيلت على السنيوه تاعي، درت 6 6، كل 6 درت خيط. ومن بعد واش ندير؟ قلت لك السنيوه 30 على 40، نقلب الموس على قفاه وندير هكا خطوط، ما ندخليش الموس كاع لداخل غير برا هكذا، ونديروها في الكوشة طيب. قلت لك على نص ساعة هكذا. ولا غلطتي عاودي سقمي هكذا، ولا غلطتي عاودي فاصي هكذا وعاودي سقمي هكذا. المهم تجيبيهم هكذا. انا ما درت لهمش اللوز من الفوق، كي يطيبوا ندير لهم حبيبات جوز، ما نديرش انا الجوز دركا parce que يتحرق لي. هذه هي، ونديرهم يطيبوا كيما قلت لك. كي طيب نعاود نوري لك واش ديري بعد نص ساعة. بعد ما جازت 20 دقيقة كيما قلت لكم يا البنات، نص ساعة في اليوتيوب. كي جازت نص ساعة خرجتها. دوك واش ندير؟ نحكم السمن، ندهنو كاع بالسمن من فوق هكذا، ندير له كاع السمن. شفتوا كيفاش هاو حمر مع الطرف هكذا، ندهنو كامل بالسمن من الفوق ونعاود نرجعو، نزيد نخليه ربع ساعة من التحت ونشعلو من الفوق وما نطفيش من التحت. صافي ربع ساعة من الفوق من التحت، ونزيد له ربع ساعة من الفوق بلا ما نطفي من التحت. صافي كاع تولي نص ساعة. هذه هي، ندهنو كامل نعاود نرجعو ونوريهولك. هاي الشربات تاعنا يا البنات بعد كيما قلت لك باتت. دوكا واش ندير؟ نزيد لها 70 مليلتر تاع المزهر هكذا، نخلطها ونقعد نفرغها. ولي قلب اللوز تاعي كيما قلت لك هاو حمار كامل. دوك خرجتو هكا سخون، نروح نشربو هكذايا. نبدا كيما قلت لك في الطرف، ما ديريش بالعقل، ديري مليح ماشي بالغراف ولا هكا. كيما قلت لك على 3 خطرات ديريه. هكذا خليه شوية، خصنا يزيد يشرب. ما ديريش بالغراف، ديري هكا بالكمية كبيرة وخليه يشرب هكذا. كي ديري الغراف يكون برد، ديري شوية شوية، ديري هكذا. شوفي ها دوك يقعد يشرب، ومن بعد نزيد نكمل له الثانية ونزيد نكمل له الثالثة. كيما قلت لك كي تمسيه تلقايه يابس هنا. شوفي ça veut dire ما ربح ما نجحلكش. صافي الوصفة تاعك راهي ناجحة. دوكا راهو يابس هكا، ومن بعد غدوه هي ما لازمش تقطعيه اليوم، تخليه حتى اقعدي وين نشرب مليح زيدي دني له الشربات هكذا. وخليه مادابك تخليه قد ما تقدري، زعما هي غدوه normal تقدري تقطعيه، بصح هي من الاحسن تخليه يومين باش تجي الحبة شاده روحها. هذه هي. دوكا نخليه نكمل له الشربات تاعي كامل ونخليه يشرب في عقله، وانا نزيد له. شوفي كيفاش راهو يشرب، باينة بلي الوصفة ناجحة. شوفي كيفاش راهو يشرب هكذا، كي راهو يشرب صافي الوصفة راهي ناجحة. راهو يابس، مازال يابس حتى الغدوه ولا باش يطرى. كما قلت لك دوك نكمل له الشربات، لازم تفرغي كامل الشربات تاعك عليه، وعلى يومين نوري لك الوصفة كيفاش خرجت. هاي لك بعد ما باتت كما قلت لكم، باتت يومين، ومن بعد درت لها هاد ال jus كما راكم تشوفوا. انا ما طيبتوش معاها، ومن بعد باش بلاصيتو. اللي تحب طيبو معاها تبيتو في المزهر الليل كامل ومن بعد تبلاصيه، ومن بعد دهنتو هكذا بالشربات. كانت عندي شوية شربات باش تبان، même هنا دهنتو هو باش تبان شاب، يبان شباب وجهو هكذا كامل هكذا كما قلت لك. دوك نقطعو morceaux نشوفو كيفاش جا. هاي ليك كما قلت لكم خليتو يومين باش الحبة تشد روحها. كي تقطعيه تمتم كشغل انتي تحطيها في الطبسي وهي تريب كاع يتيك هكذا. هكذا هاو طرا من فوق كما قلت لكم كان يابس، دوك هاو طرا مليح هكذا. دوكا نحكمو نحيو حبه هكذا كيما راكي تشوفي. شفتو هادي هكذا، ها شوفوا كيفاش جا، الله يبارك. هو السميد جاي شوية marron. هاي ليك هاوليك قلب اللوز تاعنا كيما قلت لكم، قسمتها لكم قبيلة وشوفوا دركا كيفاش ستفتها. شوفوا كيما قلت لكم اللي تحب دير اللوز دير اللوز، واللي ما حبتش دير الجوز. شوفوا هاد الوصفة يا البنات ما كاش اللي ما ينجحش فيها، وصفه من اروع ما يكون. شوفوا نزيد نفتح لكم tellement عجبتني، راني غير نفتح ونعاود. شوفوا يا البنات تبرق لداخل هايلة والبنه ما عندي ما نقول لكم. جربوا هاد الوصفة ما كاش اللي ما ينجحش فيها. شوفوا وصفه من اروع ما يكون، جربوها يا البنات والله غير خير نتاع برا في البنه. هذه هي وصفتنا النهار اليوم، نتمنى تجربوها وتنجحوا فيها وتدعوا لي دعوه الخير، وتدعوا للمرضى كما قال لكم الشيف علي، وتدعوا ان شاء الله للشيف علي، تدعوا له بالصحة والهنا كما يقولوا. وتجربوها في هذا رمضان، وصفه تاع الدار، وصفه هايلة ما فيهاش مواد حافظه. هذه هي، وبصحتكم، ونقول لكم تبقاو على خير.